اخوان، السلام عليكم. المهم نعاود نكمل لكم الشرح على الفان كورس ولي موطور اللي خصهم يداروا لي ريدو زعما كاع لي موطور الكتريك. الريدوات فهمتيني متيطلعوش مانيوال بيداك، تيطلعو بالموتور الكتريك. وعندنا تكون عندنا واحد البوطون بوسوار تسمى انفرسور كما تشوفوا دابا في الصوره معنا. انفرسور يكون فيه سونس ديال الفوق سونس ديال التحت، تكون فيه دوبل سونس. المشكل اللي كاين هو الموتور اللي تنديرو ليه ما تكونش عنده واحد الفان كورس مهم بزاف بزاف. علاش؟ ان داك الفان كورس باش نبقاو باركين على البوطون بوسوار تيطلع لينا الموتور الفوق، يعني تطلع لينا الريدو، الموتور تيدور لا روتاسيون ديالو مثلا هكذا بديك الاربر اللي كاين كما تشوفوا دابا في الصوره. دابا شوفوا معنا هذه هي تيدور عليها الريدو تيتجمع عليها، هي تكون مدرجه بداك الكاش ما تنشوفوهاش حنايا. من تيطلع الموتور الفوق وتيوصل مثلا الريدو للاخر ديالو تيطلع، كتبقاو باركين على الفان كورس ما تنشوفوش حنايا الاخر ديال الريدو واش وصل الاخر ديالو ولا لا. تبقاو باركين لي بينيو تبقاو يتزيروا، لي بينيو ديال الموطور تيبقاو مزيرين عاد تنحيدو يدينا حنايا. واخا تنبقاو شادينها غير واحد شويه، غا هو المشكل داكشي نهار على نهار نهار على نهار دوك لي بينيو مع بعضياتهم تبقاو تحكو تيحفاو. يجي واحد النهار يقدر كاع يسقط لي كاع الموطور فهمتي، لي بينيو ديالو تكونوا مشاو. والعكس عاوتاني الا كنتي غتهبط الريدو عاوتاني غتهبطو تبقى مهبطو حتى توصل كاع للاخر ديالو والموطور تيبقى تيدور. العبره عاوتاني تدور تسترخي عاوتاني داك الريدو تطلقو كامل تيهبط لتحت عاوتاني، وتبقاو عاطينو حنا لوردر ووصل للاخر ديالو تنعطيوه لوردر حنا الميزان باش يهبط. باقي على البوطون بوسوار ديال الانفرسور تهبط لينا الريدو لتحت. هذا هو المشكل اللي كاين. ولكن كاين دي موتور فيهم فان كورس تيتريغلو عنده واحد البلاصه تتريغلا بالطورنوفيس ديالك، تتريغلا تعطيه واحد لا ليميت ديالو ما يفوتهاش. يعني ما تبرك على البوطون بوسوار ديالك تبرك على البوطون بوسوار صافي الريدو تيطلع تبقى بارك انت مثلا انت بارك الريدو طالع تيوصل لديك البلاصه اللي رجلتي عليها، يعني انت تعبرها الفوق تطلع الريدو الفوق صافي تدير له واحد لا ليميت ديالها توصل تما تيحبس الموتور. يعني واخا تبرك على داك البوطون بوسوار تطلع لان الريدو الموتور ما غيطلعش، وهنا تيبقى مبروتيجي الموتور صافي حابس من داك لي بينيون ديالو، يعني تيبقى مبروتيجين. ولا نفرس عاوتاني الا هبطتي عاوتاني انت تهبط الريدو كامل عاوتاني وتشد ليه العبار ديالو عاوتاني صافي تدير لها عاوتاني الليميت ديالها صافي تحبسها تما هي تريقل على داك العبار. يعني واخا جبرك على البوطون بوسوار هبط الموتور صافي وما غازيدش يهبط اكثر. واخا جبرك على البوطون بوسوار كما قلت لكم بحال تقطع عليه الضوء كما قلت لك دير ليه واحد لا ليميت ديالو الفوق والتحت. وكاين واحد الفان كورس واحد اخر عاوتاني هاد اللي الفان كورس اللي هضرت لكم عليه تيكون في الانتيريور. هذا كاين فان كورس واحد اخر تكون في الاكستيريور، تيركب في الراس ديال الريدو واحد تيركب في التحت ديال الريدو، واحد في الراس الفوق واحد في التحت. داك الفوقاني ملي تيطلع الريدو تيطلع الفوق تيكون واحد الكونتاكت مسدود مدوزين الضو او ملاقي مثلا دو دايز كورون دايز. ملي تيطلع الريدو تيطلع تيضرب لنا واحد تيكون واحد بحال الحديده خارجه في الريدو تضرب لنا واحد الكونتاكت تحل لنا الكونتاكت كو تقطع الضوء اوتوماتيكمون تيتسمى هو فانت كورس. ونفس القضيه عاوتاني فانت كورس واحد اخر تكون لتحت عاوتاني تكون دوزينا الكورون دايز 220 دايزا موتور تيدور تيهبط الريدو عاوتاني تيضرب لنا عاوتاني الكونتاكت ديك الحديده تضرب لنا كونتاكت تقطع لنا الضوء صافي تيحبس. واخا تبقى بارك عاوتاني صافي لي بيون بروتيجين الموتور حابس ما عليه ما عنده حتى اوردر باش يطلع ولا يهبط. هذه مزيان ومهمه بزاف بالنسبه للناس اللي تيبغيو يبنيو داكشي. من الاحسن يختاروا هاد لي موتور هادو اللي تكونوا فيهم لي فانت كورس. علاش؟ لان الناس بحال كذا ملي تيبقاو باركين على الموتور دابا انت الموتور هو صافي وصل للاخر ديالو وانت بارك عليه هو تيدور صافي لي بينيون فهمتي تيتزير تيبان لك انت حبس حتى تزيد على البوطون بوسور عاد تيحبس هو ولكن ديك التزيير هذيك لقيتي ديك 2 سكوند ولا 3 سكوند تتخسروا 2 سكوند. هاد المره الجايه 3 سكوند، المره الثالثه نهار على نهار حتى تيتخسر. وهذه مهمه فهمتي خصكم ديروا مع اتونسيون بزاف هاد القضيه هذه. المهم هذه هي الحلقه ديالنا بالنسبه لليوم على الفان كورس فهمتوا لي موتور اللي يصلحوا الريدوات. نتمنوا ديروا تابوناو في هاد لاشين هذه لان لاشين ماشي ديالي لاشين ديالكم نتوما. ولا شي استفسار ولا شي حاجه عاودي صيفطوا ليا فهمتوا لي كومونتي لي نقدر نجاوبوا كاع فيديو ولا شي حاجه ولا نكومونتي عليه هكذا ايكري. المهم على حسب داكشي اللي يطلب مني هوايا وديروا لايك عاوتاني لاباج
كما كنت نعاود نقول لكم ديما هاد لاباج راه ديالكم ماشي ديالي انا. يلا شكرا. في موضوع اخر ان شاء الله عندي واحد البان غنمشي نصايبو داكشي وغنديكم لي فيما تيتعلق بالديجونكتور بالفيزيبلات عاوتاني نرجعو شويه عاوتاني الفيزيبلات والديجونكتورات ونتسناو معايا حلقات اخرى ان شاء الله مازال المزيد معايا. يلا السلام عليكم وساعتكم سعيده. كومونتير نقدر نجاوبو كاع فيديو ولا شي حاجه ولا نكومونتي عليه هكذا ايكري. المهم على حسب داكشي اللي يطلب مني هوايا وديروا لايك عاوتاني لاباج. كما كنت نعاود نقول لكم ديما هاد لاباج راه ديالكم ماشي ديالي انا. يلا شكرا. في موضوع اخر ان شاء الله عندي واحد البان غنمشي نصايبو داكشي وغنديكم لي فيما تيتعلق بالديجونكتور بالفيزيبلات عاوتاني نرجعو شويه عاوتاني الفيزيبلات والديجونكتورات ونتسناو معايا حلقات اخرى ان شاء الله مازال المزيد.